اسمي ولاء قاسمي, j'ai 34 ans توا. كنت نقرا في اسبري, عملت mon cycle d'ingénieur في اسبري. Ma formation était هكا un mix de computer science. Spécialité نتاعي elle était plus dans le هكا administration système et réseau, هذيك اكثر حاجه نحبها, ما نحبش développement برشا. Donc معناها الباك جراوند نتاعي فيه tout ce qui est sciences politiques, droit. ما خذيتش قريت هكا شويه. معناها انا كي كنت صغيره جيتي ديستيني باش نكون محامي, ما طلعتش محاميه, طلعت انجينيور ان انفورماتيك, مي جي كو droit. وحاجه كي بارتيكولير خاطر انا قريت معناها كمبيوتر ساينس, قريت انفورماتيك, وكانوا برشا صحابي هكا يبداو يضحكوا في الكلاس يقولوا لي شكون باش يخدمك انت, يعني ما تحضرش جي 2 ما تحضرش جافا. باي ذا واي جافا وقفت في الاكسبشن, ما قدمتش في الفونكسيون اكسبشن, بعد ما عادش فهمت حتى. دونك ديما يقولوا لي ايش بيك تحضر في الانجلي وفي الفرنسي اكثر من الديفلوبمون, شكون باش يخدمك من بعد. مي بروف اوسي جافي كوم روتور, ديما يقولوا اون فوا تري مال البروفيل ولا وحده كيفك قاعده على اورديناتور كي اون تران دو ديفلوبي حاجه معناها تعدي وقتها وراء اورديناتور اي سي تو. دونك جافي هكا ان بروفيل اسي بارتيكولير في القرايه, وانا نعمل في كمبيوتر ساينس. توا السوجي اللي باش نحكيو فيه في الرونكونتر نتاعنا هذه, اللي قلت أميمة جمله you're giving me hope. Yes, I will give you more hope. استنى شويه. j'ai un profil atypique معناها totalement مش ingénieur en informatique, mais عندي en fait la logique نتاع les ingénieurs, la logique نتاع les informaticiens, et surtout le fait que un ingénieur is a problem solver. راهو مش juste un développeur ولا معناها la fonction d'ingénieur c'est de trouver des solutions à des problèmes. وانا puisque ma passion c'est الشأن العام, j'ai décidé d'utiliser ça باش نلقى des solutions للمشاكل اللي نشوف فيها في الشأن العام, كيما البطاله, كيما فوالا بلوزيغ تشالنج نجم نحكي فيهم اكثر. دونك مازنيش ندخلكم برشا شويه هكا بعضكم في البريزونطاسيون. جو فو كو سو ورك شوب ولا سيت سيسيون سوا انتراكتيف. الاسئله اللي عندكم الكل اسالوهم, يعني اي حاجه تحبوا تعرفوها كو سوا على الباركور نتاعي والا اي هكا اون كيستيون انا نجم نعاون. جيماجين فاتتكم ب10 سنين ولا اكثر في العمر, غلطت برشا, انا عملت برشا اغلاط انا فرحانه بيهم على الاخر. دونك باغ إليميناسيون بوتيتر نجم نعاونكم, مش باش ما تغلطوش, معناها احسن حاجه انكم تغلطوا, ما تغلطوا في ساعه, معناها the sooner the better and you fail forward. قد ما تغلط قد ما فيت تقرب للحاجه اللي انت لازمك تعملها, ولا كل واحد شنو يسميها الديستيني نتاعو, يسميها الميسيون نتاعو, يسميها الباسيون نتاعو. كل ما تجرب كل ما تغلط كل ما تحب وتقوم. et c'est en fait c'est ça la vie. Donc pour résumer, le background نتاعي فيه sciences politiques et droit, في computer science. عمري ما postulé pour devenir ingénieur باش نخدم في شركه, عمري ما نعرفش حتى comment ça se passe. ملي وانا نقرا j'ai créé ma première entreprise وانا مازلت في اسبري نقرا. Et mon entreprise هكاكا tourne autour ديما كيفاش نردوا لي جون ايباني ايكونوميكمون, كيفاش نجموا نعملوا هكا نوليو عندنا صوت في tout ce qui est des décisions, prise de décision. هذاك c'est ce qui me passionne, et j'estime que je fais partie de les rares personnes voilà qui ont trouvé l'intersection de leur mission, leur passion, leur profession et leur vocation. انا لقيت l'intersection هذاك علاش كيف سوا المشاكل اللي نعيش فيهم جو سوي تو الطون ديما نضحك وايباني وشيخه, ما حتى بل يكثر المشاكل معناها نورمال باسكو جو اون انترن نحس في روحي نعمل في هذاك هو سي ما ميسيون ما باسيون. مره ناخذها بجو, مره ناخذها بسكسي, مره ناخذها كل مره ناخذ حاجه, مره ناخذها كيف شنو باش نخلي الناس اللي بعدي, كل مره ناخذها بحاجه. اي فوالا دونك أميمة the floor is yours. انت قلت صاروا برشا مشاكل وبرشا حاجات, ما نجمش تعطينا شنو هما لي ديفيكولتي اللي واجهتهم وانت تعمل في الستارت اب نتاعك؟ انا دونك en résumé je suis entrepreneur.
Et en résumé, je suis impact entrepreneur. Parce que ce que je fais, je ne cherche pas à faire, même s'il ne faut pas dire cette phrase, mais l'objectif, c'est de résoudre un problème. Le flou, c'est mais c'est que l'objectif. L'objectif d'une entreprise, c'est de devenir riche. Mais it comes dit naturellement, en fait. Mais si on arrive à créer une solution, تجاوب على مشاكل نتاع 1 million de personnes, on va devenir millionnaire. Si on trouve une solution à un problème, il suffit 1 billion people, on va devenir billionnaire. Donc, créer des solutions, un très grand nombre de jeunes, voilà, de gens, they require the right skills باش يلقاو خدم باش يوليو économiquement actifs. C'est une problématique qui يعيشوا فيها برشا عباد في العالم, et trouver une solution et la réussir, to expand tout كل شيء, ça veut dire qu'on va devenir évidemment millionnaire. مانيش millionnaire مازلت شوية. But معناها هذا هو السبيريت, معناها هذا هو الفيلوزوفي des choses. Donc pour ceux qui veulent devenir des entrepreneurs, ابدا بسوليوشن un très grand nombre de personnes. شوف مشكله يعيشوا فيها برشا عباد, برك الله احنا عندنا برك على برشا مشاكل. دونك on peut monétiser كي تلقى مشكل وتلقى تحس روحك انت تالنتد, معناها tu es doué في الحاجه هذيك, و tu es compétent ولا skilled ولا عندك the right skills باش تبدا, vas-y خذ النيش هذيك, خذ معناها المشكله هذيك, اصنع لها الحل نتاعها, تيستولو. الحل ديما راه ما فماش حل من الاول يجيك هكا حاضر. faut le tester, il faut innover, il faut faire des itérations, كل مره تستي tu ajustes تشتي لين تلقى the perfect match, ومن بعد تعمل له بون. ديما حطوا في مخكم اللي فيسبوك نتاع 10 سنين التالي مش هو بيدو نتاع ولا ديما يتبدل, ديما avec le feedback des utilisateurs, يبدلوا في الuser experience. c'est la même mission mais كل مرة they adjust, معناها كل عام كل مرة يزيدوا des fonctionnalités جدد, زيدوا لايف, زيدوا معاش فيسبوك بزنس مانجر, زيدوا برشا حاجات معناها, وفيسبوك واتش اللي هما des fonctionnalités ما كانوش موجودين, mais بالوقت كل مرة يزيدوا حاجة. donc شوف un produit وإلا un problème يعيشوا فيه millions of people and try to solve it and test it. وكل مرة تيست نجم تصيبوا البرودوي هذاك ما يفيقك another need, معناها تاخذ النيد هذاك you build business نتاعك, surtout if you are passionate about something. passion هذيك هي سي لو مو كلي, خاطر نجم تبدا معناها الباركور نتاعك. قلت لك فما برشا مشاكل راهو سي با روز دو تو, mais c'est ça, معناها c'est la définition même. معناها انت كي المراه كي تجي تولد تتوجع كيف راه باش تعمل ان بروجي, لا في لا كونسيبسيون ميم دو لا في تجي بعد الوجيعه. دونك لا كرياسيون ولا باش تصنع ان بروجي ولا باش تعمل حاجه, ça vient avec معناها une partie de entre guillemets de souffrance, mais ça fait معناها it's part of the deal. اما joy اكثر, je vous assure. donc القى الباسيون تاعك, خاطر الباسيون هي اللي باش تخليك تكمل. سي ان تروك فريمون كلي, هي اكثر حاجه باش تخليك تكمل. شوف مشكله تحس روحك انت باسيوني بالموضوع هذاك, باسيوني بالحل اللي انت باش تلقاه. نجم تكون نيمبورت كوا. انا مثلا عندي باسيون تاعي نصنع جرانولا, نحب جرانولا, عملت مارك صغيره اسمها جرانولولو, نبيع فيها صحابي خاطر بون نذوق فيهم, يحبوني نذوقهم كل جمعه. دونك وليت صنعت مارك. bon ما خرجتش الببليك, جوست عند صحابي, مي سا مو باسيون ان فيت. اجي تدخل جرانولا تشري عندي كليونت تشري نرمينا. دونك نسري و je le fais très bien, و tellement العباد يعجبوهم قلت je vais monétiser mon granola. مشيت معناها الغو دو لا كوميسيون, شريت باكويت هكا, باكويت صغار باكويت كبار, وشريت 10 كيلو غرانولا وروحت وبديت نبيع ان فيت لصحابي في الغرانولا. il faut commander précommander من عندي كل جمعه, لازمك تعدي كوموند نتاعك باش نخلي لك, سينو ما نخليلكش. فوالا. et ça c'est حتى في ان فيت في الباركور نتاعي فما حاجه اللي
استحقيت انا معناها جو لا ديكوفر جو دوفي لا ديكوفرير اللي هي لا لوا دو لارجون معناها الفلوس كيفاش تدور الفلوس en fait c'est pas احنا on a tendance à diaboliser الفلوس عندنا هكا موروث فلوس وسخ الدنيا عاش on diabolise الفلوس c'était pas du tout évident de me débarrasser personnellement des beliefs هذوما القناعات هذوما اللي يخليوك اللي عطلوك في حياتك اللي هما غالطين كومبليتمون je pense qu'on a hérité الحكايه هذه من peut-être في ثقافتنا ديجا موجوده مي الكونسيبت هذا نتاع الفلوس وسخ الدنيا وسي ريان سي دو نيمبورت كوا وكل شيء ورثناه من فرنسا يظهر لي معناها سي ان تروك ورثناه من فرنسا خاطر اون بارطاج لا ميم بونسي في الحكايه هذه باغ كونطخ في الامريك دو نور في بلايص اخرين نو سي با لو كا عادي يقول لك تروف اون باسيون تو دوي في حاجه مونيتايزت شنو المشكل معناها تو دوي في حاجه جاست مونيتايزت شوف انت في شنو دوي ميك ماني اوت اوف ات معناها اوسي سامبل كو سا باش نشوف في الشات ابارامون فما بوكو دو كيستيون وي يعطيكم الصحه على كيستيون دونك بون ça fait mais tu n'es pas obligé d'être ingénieur de développer derrière un ordinateur بالحق معناها تنجم تلوج على الحاجه اللي تحب تعملها ما تلقاها الا ما تجرب راه ديما تجرب تطيح وهبط وتطلع لي كلوب toutes les opportunités toutes les expériences اي اكسبيريونس هكا تجي قدامك امشي عيشها معناها leave it معناها soyez dans le présent et vivez ces expériences là خاطر ما تعرفش ايه هي الاكسبيريونس اللي باش تعمل لك ديكليك في حياتك اللي عنده كيستيون يكتب في الشات نستناو في باج انستغرام ولا تو كوموندي فولو ما فهمتكش ونعمل فولو ما نعرفش على شنو تحكي على الجرانولا جرانولا اوكي باهي بون رح نحكي من بعد على جنب كنت تحب تدخل معايا اسوسيت اللي بيها انت باج انستغرام دونك هذه صافي بلوتو يكبروا قلوبهم وسنس ما يحبوا يعملوا شيء تو جيت اون فيت فما كتاب اسمه ريتش داد بور داد جو فو كونساي توس باش تقراوه خاطر الكتاب هذا كتبه راجل في تايتي نورمالمون هو في اي تي ولا تايتي كبر جو بونس تايتي كبر افيك ان بابا كي يونيفرسيتير اكزاكت روبرت يعطيك الصحه محمد هاكا كتب لكم اسمك هبه دونك كبر اونتر دو بابا اون فيت مش دو بابا عنده بوه سيتان يونيفرسيتير يخدم في الدوله عنده شهريه باهيه اما يكمل الشهر هكا بالسيف يكمل الشهر عنده وبو صاحبه بو مايك ما كملش قرايته وعنده لي سوبر مارشي نتاع الليل نتاعهم الكل ملكو هو وقال كي نمشيو له الصباح نلقاو الكونتابلي والمحامي والناس الكل شادين الصف باش يحكيو معاه ولكن كي يروح للدار بوه يقول له اقرا برشا باش تجيب نوتات باهين باش تنجح باش يعطيوك خدمه باهيه باش تربح فلوس قال با يحكي لي فيه هذا كان في الشهر بالصيف وسيد الاخر ما قراش وسلوي كي معناها هو اللي عنده الوالد هو عنده الفلوس هو il se permet de faire des voyages وكل شيء دونك بدا يفهم اللي هو il doit lancer un business بدات معناها لافونتور نتاعو هو مايك كيفاش ينجموا يخلقوا بيزنس كيفاش كما يقولوا في الكتاب نتاعو money work for you مش انت work for money معناها how to make كيفاش تخلي الفلوس هي تخدم لك مش انت تخدم مانيش باش نحرق لكم الكتاب دونك لازمكم تاخذوه معناها فما موجود بالعربي بالانجلي بالفرنسي جو بونس في مكتبة الكتاب موجود سي ان ليفر بالحق يحلك عينيك على حاجه that we are totally missing اللي هي l'éducation financière juste لحظه صح donc l'éducation financière c'est معناها quelque chose de vraiment clé حتى في امريكا يعلموا صغارهم يقول لهم money if you have money you can donate والا save والا invest ولا spend entrepreneurs they invest أنا I spend sometimes I don't save at all I donate أكثر حاجة I invest أنا خاطر حوايجي عندي أنا انفستيسمون ما نمشي نشتري حوايج وما معناها هكا الكونسيبت بالحق ça se passe comme ça في مخي تمشي نشري ماغازان جينيرال
عندي انا باش نشري هذه ça veut dire que je vais donner de l'argent اللي تعبت عليه انا المول ماغازان جينيرال ما نعطيش مانيش نتقرنط ما نعطيش this is the business mindset معناها كيفاش انا نحط فلوسي في بوتيك نتاع دبش كاين لخاطر عندي retour sur investissement معناها j'ai besoin de معناها باش نشري حوايج خاطر je suis PDG و je dois être présentable وكل شيء sinon I'm fully full of myself ما حاجتش معناها جونغ بحوايج باش توري الحكايه هذه عندي انا كل حاجه it's an investment اي حاجه نعملها je me permets de voyager مشيت درت نعرفش درت سكرتها اوريزونتالمون الخريطه مشيت من اليابان لسان فرانسيسكو للبيرو مشيت entre les deux مشيت لبرشا بلدان qui sont totalement différents كي نسافر je mets le paquet ندور مع العباد وناخذ ابونمون تاع التليفون ناخذ الابونمون تاع الكار ناخذهم الكل ونبدا ندور نتعرف على العباد ونشوف معناها اكثر حاجه نصرف فيها هي لي فواياج باسكو بور موا سي ان انفستيسمون في البسيكولوجي نتاعي سي ان انفستيسمون في مخي سي ان انفستيسمون دون ما في باسكو جادور فيفر جادور كونيتر دي جون نمشي لبلايص وناكل ماكله جديده ونحكي مع عباد جدد سيرتو الماكله دونك ونحكي مع عباد جدد دونك فوالا جو مي retrouve بين توا 34 ans on peut معناها surtout في الاول باركور نتاعي ceux qui ont considéré que je faisais n'importe quoi يعني عندهم c'est du n'importe quoi اللي قاعد يصير دونك نمشي نشوف معناها نعمل بيلان عندي wealth اكثر معناها ce que j'ai créé a une valeur financière اكثر منهم هما خاطر هما معناها سي دي سالاريي ماكس شريو دار ولا شريو كرهبه فهمت كرهبتي نسوق فيها خير من كرهبتهم انا ما خرجتش ما جي في لو شوا باش نقعد في تونس ما خرجت من تونس زرت بلدان اكثر منهم تعرفت على عباد اكثر معناها كي نجي نعمل اون كومباريزون ميم سي لو باث نتاعي ني با معناها سي ان باركور اتيبيك فهمت مي يجي الاوتبوت نتاعو الا كي نعمل لا سوم نتاع الاتشيفمنتس ولا الحاجات اللي عملتهم جو بونس كو سيتي ريسكي مي it was worth it voilà it was worth it et en termes de achievements انا I take معناها نكوشي اكثر دي ليني اكثر من اي واحد في عمري باهي quelles sont les skills compétences les plus demandées pour commencer le freelance باهي يا نرمي les compétences باش نفهموا في حاجه les compétences ne sont pas juste techniques معناها انت tout ce qui est technique tu peux l'apprendre partout تحل اليوتيوب تتعلم برشا حاجات les compétences l'information elle est partout موجوده في البلايص الكل ce qu'on peut pas معناها acheter ولا ما تنجمش تتعلموا في فيديو يوتيوب هو les compétences pratiques ce qu'on appelle l'intelligence pratique فما كتاب زاد نجم نبعث لكم اسمه Outliers Success Stories ولا حاجه هكا حاجه هكا طلعت لكم الاسم نتاعو بالضبط qui démontre que ceux qui ont fait معناها ceux qui ont fait des choses عملوهم مش juste على خاطر عندهم des compétences techniques mais عندهم des compétences pratiques les compétences pratiques c'est le vécu شنو عشت شنو تعلمت émotionnellement انت معناها فما ستاد كيفاش خدمت على روحك psychologiquement كيفاش معناها the wrong beliefs الحاجات اللي تعلمتهم هما غلطين السوسيتي نتاعنا تعلم برشا حاجات كومبليتمون غلطين كيفاش تخلصت منهم كيفاش معناها how did you grow as a person not only technical هاني نعرف نديفلوبي ولا هاني نعرف نكتب بروغرام J2E ولا ça tout le monde peut le faire what makes you exceptional is your practical intelligence معناها tout ce que tu as appris en dehors de l'école وإلا tout ce que tu peux apprendre dans une école qui est atypique معناها تتعلم حاجات Esprit par exemple c'est une école atypique معناها تخرجك بالتكنيكال and it gives you the opportunity باش تعمل practical skills انا جيماجين تحبوا معناها لا ريلاسيون كو اللي عندكم مع لي تيتشرز نتاعكم ماهيش كيما لي ستوديون في لي زونيفرسيتي الاخرين Je reconnais que fait Esprit c'est assez spécial parce que les fondateurs ou le fondateur c'est un homme assez spécial. Voilà. Donc les skills public experiences, collect experiences because everyone can collect technical knowledge. معناها technical knowledge حاجة تنجم تدخل لها وقت اللي تنجم وقت اللي تحب
l'experience is معناها c'est quelque chose de if you have access to an experience it means that you are exceptional ولا you are lucky voilà. جيتك مرة اللي تكون موتيفي بعد كودن كوت نحات موتيفاسيون عملت باش ترجع تقدم باهي ذيكا اتس هيومن معناها سي هيومان سي توتالمون هيومان. انا ساعات نقوم الصباح سبقت في الصباحة ديك ساعات نقوم الصباح مع ما نحب نرى حتى حد انا بي دي جي تاع ويكود ماذا بيا ما نرى حد ماذا بيا تسكر ويكود ماذا بيا ما نهز حتى تليفون ونسكر تليفوناتي وماذا بيا ما عادش نحكي مع حتى حد في الخدمة فهمت. Donc ça, c'est des jours qui arrivent, c'est pas des exceptions. حاجة عادية على الآخر, c'est totalement humain. Je dirais pas, c'est ماهيش motivation, mais احنا on est des êtres humains, راهو معناها نتعبوا. تعديت ببريود عندي صوت كل يوم الصباح يقول لي فاش قام وعليش وفاش قام عليك تعمل فيه هذيك برا امشي هج وبرا امشي اخرج وبرا get a job في بلاصة وبرا شنو الصوت هذيك قاعد معايا دي موا معناها كل يوم يقول لي فاش قاعدة تعمل فك عليك. يعني انا هو ذاك المخ كونسيبسيون تاع المخ نتاعنا ما يحبش تشينج. علاش؟ خاطر دون سا كونسيبسيون لو سيرفو هيومان ولا لو سيرفو دي ماميفير خدمته il te protège. معناها انت باش تعطيه فكره باش تقول لك قاعد تفك عليك انا قاعدين خاطر هذيك خدمته هيز دوين هيز جاب معناها البرين خدمته باش يخليك في ستاتوس كو معناها في بلاصتك. وكاين انت باش تتحرك من ستاتوس كو نجم يجيب لك برشا مشاكل مثلا فما انت كل ما تجي تعمل ان شونجمون هذا سي تو لوا دو لونيفير كل ما تجي تعمل شونجمون باش فما حاجه اسمها ذا بيج سنوز اللي تحب تقعد في البلاصه نتاع الكونفور نتاعك باش تعمل لك مشاكل باش تصيروا لك مشاكل هكاك اتس يونيفرسال ولا اتس ذا يونيفرس باش يصيروا لك حاجات بيزار معناها تبدا نهارك بحاجه بيزار تفيق بحاجه بيزار اللي تقول هذوما كل يصيروا لي انا كهاو ما يصيروا لاي انتربرونور ويصيروا لاي واحد يحب يسور دو سا زون دو كونفور معناها حتى هذوما خلاف الديموتيفاسيون والصوت اللي يجيك يقول لك فوق عليك راهو باش يصيروا لك معناها تحب تخرج ذا بيج سنوز يعيطوا لها هي في ستاتوس كو اللي انت فيه نهار تجي تصنع حاجه ولا تخرج منه ذا بيج سنوز ما تحبش تخليك تخرج معناها مخك هذاك يحب يخليك تركش معناها يحب لا فاسيليتي. دونك انت ديما يو فايت باك كيلكو سوا المشاكل اللي تصير يو فايت باك. ساعات يجيوك مشاكل ما تصدقش معناها منين جاو فهمت مش الكام تاعك انت وحدك راهو يصيروا مع الناس الكل اي واحد سلوي كي فو كريي كيلكو شوز فروم سكراتش باش يجيوه برشا مشاكل. تو لي زونتربرونور هما ما يحكيوش ما يحكي هكا اون بريفي مع انتربرونور يقول لك راهو المشاكل لو نومبر دو بروبليم كو جاي شاك جور is unbelievable but it's part of the journey ça fait partie du truc. وكل ما معناها معناها كل ما تتعدى ليفل معناها تخش عليك في كورس كي تعدى النيفو الاخر يطلعوا لك مشاكل نتاع النيفو اللي من بعد تخش عليك دون ان جو فيديو ما هو نعرفش لي تشالنج نتاع النيفو الاول مش هما بينهم نتاع النيفو الثاني تنقص النيفو الاول تحس روحك تعديت نيفو واحد اخر معناها وليت تكور في ديفيزيون اخرى يجيوك مشاكل ما اكبر وبعد تتعدى تكمل هذوكم تولي تخزر المشاكل اللي قدام تقول اوه حكايه فارغه معناها تجيك عاد مناخ خاطر رجع لك شيك تولي حكايه فارغه تقول له تفضل اش تحب تشرب نورمال فهمت الوغ اول عام حاجه تتفجع منها مش نورمال. دونك سا سي لا في سا في بارتي دو لا في باش يصيروا لك هما معناها مشاكل سا في بارتي دو لا في لي تشالنج وكل شيء. جو فو كونساي باش تعمل المشاكل هذوما في حاجه تحبوها as simple as that. Don't get problems في حاجة ما تعني لكم حتى شيء. فوالا. نتعداو السؤال اللي بعد. دونك بي جوست تيب في الفاست الموتيفاسيون. في فاست الموتيفاسيون أنا هاك يور برين. مخك اللي ذاك اللي ما يحبش يتبدل وما يحبكش تخرج من زون دو كونفور ويلفي تو باش هكا يعمل لك مشاكل. ريبروغرامت معناها عمل له دو لا ريبروغراماسيون. اش معناها؟ معناها عبيه بديزانفورماسيون اخرين. ريتيح لك الموتيفاسيون
انا عندي بلاي ليست نتاع موتيفاسيون كل فيديو اللي في يوتيوب هذوك نتاع موتيفيشن سبور درا شنو هذوك على عجله معناها نون ستوب نحس روحي سافا با ولا نحس روحي حتى سافا با نحطهم على الصباح باش نسجل لي زانفورماسيون هذوك تو بوش ماي برين فهمت اي هاك ماي برين خاطر هو يجي يعمل لي معناها يحب يعمل لي حاجه انا البرين اتس لايك ان انيمال معناها سي كوم ان انيمال يو فيد ذا برين نتاعك feed it with motivation وتلقى روحك اوتوماتيكمون معناها تولي موتيفي والمود نتاعك يتبدل وكل شيء فوالا هاك البرين نتاعك فما دوطخ استوز زاد نجم نقول لكم عليهم to hack your brain باهي when you started your own company with being an SP student did you achieve success should we do the same باهي no one should do anything معناها كل واحد فماش شود كلمة شود نحيها فماش أنا نقول أنا هذا الباركور نتاعي هاو صحارى لازمها تعمل هكا ومهدي لازم يعمل هكا no doesn't make sense احنا أوني متنوعين أنت حاجة تشوفها أنا ما نشوفهاش أنا جست نقول لك be open to possibilities ما تحطش روحك في كاس be open to possibilities معناها essayer de vivre des expériences تفهم أنت finalement شكونك وشنو لازمك تعمل فهمت؟ لين نحطو مود افيون خير باهي شنو اخر I didn't achieve success شو معناها achieving success باهي I was 22 years old j'ai créé un concept نتاع باش نمشي نبيع لي étudiants ولا لي entreprises خاطر نحب لي étudiants اللي عندهم فلوس باش نعمل فورة ça c'était en 2009 قلت باش نمشي نعمل نكري لي زيتيديون هكا اللي يعرف معروفين في ليكول باش نكريهم دي براندز يعني نمشي للفورنيسور داكسي انترنت جلوبال نت نقول له باش نكري لك براند امباسادور في اليونيفرسيتي هذي وهو يختار فهمت باسكو انا ياسر هكا انجاجي و جو فولي كومونسي باغ اون كوز اي مشيت جو مي سوي ادريسي ا اون انتيتي ما عليناش في اسمها باش نعطيهم pour mettre à la disposition de cette entité des étudiants student brand managers نتاعهم باش يعملوا promotion نتاع une cause voilà qui touche les jeunes في l'université نتاعهم donc وقتها j'ai eu I faced it for the first time مش معناها رشوة donc وما فهمتش معناها علاش قاعدين يعطلوا في البروجي ils ont exigé اللي l'étudiant ما يخلصش وانا كيفاش توا انا نعمل في هذه باش l'étudiant ندخل فلوس يقولوا لي ما يخلص يا اخي bon aussi par immaturité j'ai dit non كسحت راسي معناها قلت لي les étudiants يخلصوا يا اخي ça n'a pas marché معناها le projet n'a pas avancé وفما un certain langage اللي ما كنتش نفهم فيه هذا قلت لكم اللونجاج نتاع نفرحوا بيه كنت نعملوا اللازم فما كلمات لازم تتعلم كيفاش تقولهم باش تقولهم سيتي با بوسيبل اوسي بور موا باش ندخل فيه حكايه هكا دونك سا نا با مارشي وليت ياسر هكا دورت وقتي اكثر في الاكتيفيزم وكل شيء دونك it didn't succeed بالمعنى اللي نتاع اللي نورمالمون يصير معناها سوكسي هذاك بتتخ كان عملتها توا راهو اسهل ما نعرفش should you do the same no you should not do the same you should do whatever you want to do تحب تلانسي كومباني go for it توا فما برشا حاجات اسهل خاطر عندنا لي ستارت اب عندنا لي كادر جوريديك جدد عندنا برشا حاجات انا جو كونساي ديكسبلوري توت لي بوسيبيليتي voilà صح what's the next step for an entrepreneur after doing a field study in your opinion what's the most common mistake new entrepreneurs do they think the common mistake is that they think the word العالم يستنى فيهم هما فهمت باش يعملوا solution just كي عملوها هكا هاو كل الموند يهبطوا يشريوا عليهم no baby no معناها le monde professionnel c'est pas la famille en fait فما برشا يدخلوا للموند بروفيسيونيل with a lot of avec beaucoup ما نقولش naïveté mais beaucoup d'immaturité النايفتي ساعات هي اللي توصلك تعمل حاجات we don't expect you to do
اما فما كلي يسخايلوا الدنيا كي البزنس العالم الكل واقف يستنى كي هو نهار اللي جيتو الفكره دونك كي تقولوا اوكي فاين معناها peut-être خلينا زاد I've been there كلنا معناها c'est de l'immaturité on pense que le monde tourne autour de nous زاد on manque de maturité نغلطوا نسخايلوا معناها كي تجينا rejection we think that oh my god I was rejected drama no everybody's getting rejected every day يعني every single day باش تجيك no يعني it's part of the game فهمت كل يوم باش تجيك ليا يعني انا راني بي دي جي كل يوم يجيني برشا هكا لي مش لي واحده اون فيت انت تخدم على 100 يجيك واحده وي وباقي كل لي معناها being rejected or having no as an answer it's totally normal. يعني on n'est pas, c'est pas maman et papa راهو باش ياخذوا بخاطرنا. Le monde professionnel c'est autre chose. Mais we should not take things for granted. وكي يقولوا لنا ليه get used to it and move the hell forward. معناها just move on. معناها تعلم تعدل اللي بعده adjust وتعدل اللي بعده وكها وراه العالم مش يستنى فيك انت باش تعمل بزنس اون سون فو دو توا this is one of the lessons ولي زونتربرونور جينيرالمون انا منهم هكاك زاده جو بونسي كو فوالا كان العالم يستنى فيا انا اللي جيت انا حليت بزنس سي بون مش باش تتحل دونك الفيلد ستادي فاست الفيلد ستادي راهو في الانوفيشن ما فماش فيلد ستادي تنجم تقرا تعمل بنش ماركينج تعمل حاجات هكاكا but you test الكوميونيتي ولا اليوزرز هما اللي يعلموك على البرودكت مش فماش حتى كتاب يعاونوك ما يعلموكش على البرودكت فوالا. Donc in Tunisia, students who are volunteering in entrepreneurship organization, union entreprise, you are the best, by the way, guys. Are they really ready to launch their business once they are graduate, or they need another preparation phase after university? You guys, you are the best, you are the luckiest. Vous avez décidé de faire des activités extrascolaires. معناها بالحق فما شكون مخه يقولوا لي فك عليك راه ما هو ما يحضرش معاكم. You are lucky because you are here خاطر معناها خديتوا لا ديسيزيون et vous êtes là and the luckiest هما اللي نظموا أميمة et compagnie أصدقاء هما the luckiest لخاطر هما يعرفوا كما قلنا فما une différence entre تعمل و juste تخمم. Esprit, par exemple, تعطيك l'opportunité باش تعمل for real. And this is a privilege. ما تلقاهش في université أخرى. université أخرى تقريك وكهو معناها هاك عندك دي مش دي compétences عندك دي connaissances معارف مش مهارات ما كيما معناها doesn't make you special. الناس كل نجم الانفورماسيون اللي بارتو معناها الناس كل تنجم تلقاها الانفورماسيون هذيك اما لابروش باغ بروجي هذي وكل سبرينت وكل تسهروا ليله كامله وانتم تخدموا باش تخلطوا تعملوا البروجي نتاعكم this is very very important دونك هذاك يخليك تعرف معناها هذاك يخليك معناها تتعلم وتعرف your worth وتعرف a project مش جست حاجة نخمموا فيها something we really do and ما نجمش نقولك university prepare you to entrepreneurship. نجم تعمل inactus تعمل GCE نجم معناها it could be a start أما entrepreneurship is a journey معناها عندها les paramètres نتاعها c'est une autre équation c'est pas une équation universitaire. D'ailleurs, في les clubs هذوما الكل تعملوا la partie ce qu'on appelle la partie ideation. Max تعملوا incubation. Vous voulez pas à faire l'accélération, avoir accès à des états financiers, لازم تعرف وتحسب وتطلع وتهبط. An enterprise is something else. C'est pas un club, c'est pas une idée, c'est pas une entreprise, c'est autre chose. Moi, j'ai pas eu l'opportunité d'apprendre de le savoir. ما كنتش عارفة نتفلح.
فهمت نفلح وحدي هكاكا من بعد بشوي بشوية بديت نفهم sur le tas. J'espère que les jeunes vous aurez l'opportunité surtout que تكثروا من ce genre d'événements vous aurez l'opportunité d'avoir accès هكا لعباد عملوا الباث هذا قبلكم surtout génération نتاعي خاطر احنا نحكيو توا مع بعضنا كنا في عمركم ما n'avait pas l'opportunité باش نحكيو باش نعملوا دي ويبينار هكا راه ما عندناش معناها كانت صعيبه en fait صعيبه du fait que qu'on vivait dans une dictature et la liberté مش كيما توا وهكا organiser des événements كل شيء كي يجيو عباد ما يجيو عباد ساعات هما بيدهم ils ont pas eu l'opportunité باش يتكلموا donc généralement احنا en gros on a eu affaire à une génération qui nous a pas aidé quelques-uns rarement اكبر مني يعاونوني rarement اكثر واحد هو سي طاهر بالأخضر اما rarement خاطر هما بيدهم ils ont frustré ils ont pas eu l'opportunité de faire des choses ما they don't lift you up يعني ما يطلعوكش يقول لك صغير اسكت تفهم منه يقول لك شوكي اغلط ما يعطيك الصحة المهم you are trying that's perfect go for it فهمت معناها فيه واغلط وعاتبي وانا قبلك معناها je suis là pour t'aider انا قبلك je suis là pour t'orienter non on n'a pas du tout trouvé ça ما عطيناهش احنا هذا الكل donc je pense qu'il faut profiter بالكدا de ces opportunités. How do you manage your time? بي أنا كنت قبل نخدم نون ستوب معناها التشالنج في your mission, your passion, your profession and your legacy يكونوا the same. It's like you work and you don't think you are working. يعني même mes vacances I call them workation. Vacation and work. معني I've been always working. معني ديما working لا حد لا سبت لا حتى شيء معناها. Ça m'a permis de faire my 10,000 hours. La règle des 10,000 hours اللي فما حاجة كي تخدم عليها 10,000 hours tu deviens جنجوم نتاعها. معني ça m'a permis d'être une experte في الحكاية اللي نعمل فيها اللي هي l'inclusion des jeunes. Emma, ça m'a fait un burn-out en 2015, un burn-out en 2018. فهمت معناها burn-out معناها مخك يتحرق معناها تعيط له من باي ما يجاوبكش كومبليتمون معناها قولك تحب تخدم به برا شوف مخ آخر خدم به فهمت دوك ça m'a fait معناها تعبتني الحكاية برشا لي burn-out surtout en 2015 مشيت لكينيا مشيت لكينيا وكي تمشي لكينيا تمشي لافريك سبساهاريين تاخذ حرابش تعمل دي فاكسان وتاخذ حرابش الحرابش هذوما انت ومخك كان مخك تاعب باش يحرقوهولك ترجع ما في المخ يتحرق معناها كومبليتمون كاين انت ما نعرفش فما عباد يوليو يراو في حاجات يعملوا ديزالوسيناسيون ثم حرابش لازمك تاخذهم معناها يعطيهم لك في المطار اون بلوس تاخذهم باش كي تمشي قرصتك شناموسه وكل على الفيفغ جون وملاريا وكل لازمك تاخذهم كل واحد شنو تعمل انا حرقت لي مخي رجعت فيت 2015 مع كينيا انت تحكي معايا وانا نهزر ما نعرفش شنو نجيب العباد ما نعرف نعمل حتى شيء معناها جيتي هكا هاني نهزر وكهو فهمت دونك c'était une leçon to manage my time دونك فما وقت ما نعرفش شنو يصير ما نخدمش فيه ما نخدمش تو انا خدمت بالاورديناتور ما عنديش انترنت في الدار ما عنديش تلفزة في الدار عندي ان اكران معناها عندي سمارت تي في كي سير ديكران نحط فيها عندها ديسك دور فيها لي سيري ولا فيلم اللي نحب عليه قعدت هكاكا تعرف قضي عندي من 2010 نحيت انترنت من الدار من ديسمبر 2010 نحيت فوالا مشيت فواياج ورجعت نقطع انترنت قصت يا اخي ما عادش جددتها قعدت هكاكا مول توا عاد دخلت انترنت في الدار دوك ما عنديش انترنت ما نتبعش تلفزه جو برون مي ديستانس على فيسبوك ما نخليش يدخل لي مورالمون فهمت وكما قلت قبيله ريت فاست هاكر برين ريت في كي تعمل ميديتاسيون يقول لك تنفس breathe in breathe out breathe in breathe out مش خاطر يحبوك تتنفس
ذا مونكي مايند هو مخ هذا اسمه ذا مونكي مايند. هو كمخك اللي انت تحب تعمل تو في لو فيد ويبدا يحكي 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 ويهزك من يطلعك حكي ويعمل الفرش هذه. تيكي if you give the monkey mind a banana معناتها تعطيه بنانا اللي هي breathe in breathe out. تقول له يا مخي فهمت فهي كيفاش نتنفس، تعطيه خدمة تولي وقتها معناها تعمل لو فيد وتعمل معناها tu arrives à progresser. Donc في المانجينغ تايم زاده j'ai utilisé hack your brain. I give him a banana. نعطيه بنانا، نعطيه سيري، نعطيه حاجة معناها بالحق مخي نعطيه I feed him something. نعطيه معناها نعطيه حاجة يعملها باش نجم أنا نوصل نعمل لو فيد. باي ذا واي كي كنت étudiante أنا كنت ما نرقدش معناها my day was وصل 72 hours معناها ما نرقدش مرة في النهار كي الناس معناها 3 أيام ونرقد. أنا نعمل 72 في 72 hours اللي هما 3 أيام نرقد مرة وبعد طيحت 48 heures. بديت نهار يقعد 48 heures مش 24 heures دونك 48 heures نرقد مرة. والفازة فيني أنا جيتي ناشطة أكثر من صحابي الكل هما يقعدوا باهتين. ما نعرفش مخي كيفاش مي جيتي توتالمون انسومنياك مخي ما يسكتش. وزادا جي كومبري كو البنانا لازم نعطيه بنانا في النهار نعطيه برشا بنانا نعطي النهار ويكل في الليل جو دوغ كومون بلو هيكا معناها نرقد. ما عادش عندي مشاكل نتاع انسومني صافي كوميم لونتون. مي فهمت اللي مخي اللي تري تري اكتيف معناها لي نورون نتاعي ياسر يخدموا دونك لازمني نعطيهم خدمه. وعطيتهم خدمه عطيتو برشا خدمه قلت له هاكا في النهار يخدم دونك وليت ريلاكس. نرجعوا للكيستيون تاع how do you manage your time. J'essaie de travailler genre ما فوتش الخمسة. j'essaie de ne pas ouvrir l'ordinateur كي نروح كيما قلت ما عنديش انترنت. j'essaie de ne rien toucher نهار السبت واحد ما نمس حتى شيء. و j'essaie فما حاجة أخرى زادة تعلمتها خاطر سي important. j'essaie de déléguer. je délègue معناها je fais confiance aux autres ونعطيهم الحاجة complètement. j'essaie هكا de faire le suivi mais je délègue. خاطر أنا مثلا في ويكود j'adore faire le designer نتاع ويكود. نحب أنا نكون social media manager نتاع ويكود. أنا I design the courses I implement واحد البلاتفورم مع الكيب اللي تعمل البلاتفورم. دونك أنا زادا عندي كاسكيت نتاع product owner. أنا I check the trainings and check the trainers mais c'est pas possible de faire ça معناها une seule personne surtout startup تعمل growth. دونك قعدت واحلة أنا في الفاز هذيك comment déléguer surtout que je ما نعرفش نركروتي عباد الجملة إني يقول لي نعرف نعمل نصدق ندخل يطلع ما يعرف يعمل شيء نورمال. دونك تعلمت جو ديليغ ميم recruitment to someone who's professional. Donc j'ai recruté une professionnelle Nesrine معنا يعطيها الصحة c'est elle qui gère la partie de recrutement. Donc delegate to the right person is really key. Voilà. What are some of the greatest challenges you face at work? Ben, أنا في الفورماسيون تاعنا إحنا en tant qu'ingénieur on n'est pas forcément formé, on est formé mais aussi on est déformé. On a une déformation اللي هي la partie humaine, la partie humaine. sachant que العالم راهم يحكموا فيه المحامين ولي فينانسيير هما لي بروفيل اللي يحكموا في العالم. دونك ديما انت باش تعمل حاجه tu dépends d'une loi, tu dépends d'un budget ديما معناها ديما surtout انا قاعده تنقصني لا بارتي فينانسيير. ما نعرفش واش معنى ايتا فينانسيير ما نعرفش معنى كونتابيليتي. انا en fait tout simplement حتى شكبه تعلمني لي توا نربحك يوفا تربح نسيها كومبليتمون. ما عنديش اون كاز في مخي تاع الفينانس وبربي وانتم تقرا اعملوا الفينانس معناها جيستيون دو بودجي اي حاجه تعمل لك éducation financière نركزوا عليها. ne ratez pas cette occasion parce que c'est vraiment it's a key skill في حياتك l'éducation financière. لازمك تفهم الفلوس كيفاش تدور في العالم كيفاش
شنو هما des états financiers d'une entreprise شنو معناها investissement شنو معناها معناها برشا حاجات ليي دي شيفر عندهم اسامي هما EBITDA وكل شيء عندهم اسامي يفهموهم جماعه الفينانس ولي انفستيسور وانت كنت tu lances une entreprise انا مثلا من ان innovative person في التك مي اللي قدامي اذا انفستر ما يفهمنيش انا كي نحكي له على التك وكل شيء ما il n'est pas censé comprendre il est censé comprendre les états financiers نتاعي مثلا دونك انا بدي جو دو لي كومبروندر فما حاجات لازمني نعرف اللي هما الديفورماسيون نتاعنا اش نقول لكم بالضبط مش جست حتى في الكونتوني احنا فما حاجات ما نعرفوش اللي هما موجودين اصلا انا كلمه ايتا فينانسي بلي شكون يعرف شكون مريم انا نقولها لكم في الفورماسيون مانيفيك هاو باهي خاطر احنا تقراو فينانس والله طياره على خاطر احنا ما كناش نقراو فينانس ما كناش معناها نوتر ريلاسيون افيك لارجون اللي تي توتالمون بيزار نعرف نتعامل مع لي ماشين حتى توسكي انا جيتي هكا اكسبسيونيل خاطر نعرف توسكي سونس اومان وماركتينغ وكل شيء نعرف اما فينانس ما نعرفوش الجمله دونك ماني نحب لي نتاع 20 واحد يقول لي لي زيتا فينانسي نقدر نغزر له ما نعرفش حتى شنو معناها كوكو قرينا كونتابيليتي راه خليناها ما سيتي با براتيك بوتيتر معليش باهي دونك privilege what are some of the greatest challenges to face it at work donc هذا هو I had to hack my brain and my ADN, mon ADN aussi, parce que je viens d'une famille de cadre de fonction publique. ما عندنا حتى حد business في العائلة complètement. On n'a jamais parlé. ما عمره ما تعدى شكون هكا بحذايا واحنا نفطر نحكي على l'entrepreneuriat ولا لا mais vraiment معناها يا mes parents qui sont des cadres في الفونكسيون publique اللي قبلهم جينيراسيون دو فلاحة ما يعرفوش معناها شنو هو بزنس مونتي اون انتربريز جو بونس كو جو سوي دون لونيك في العرش الكل كي لونسي اون انتربريز بالحق معناها ما فماش كومبليتمون ما كانش عندي ما عند حتى حد ما عاد شكون نتعلم حتى كي نتعلم واحد باش يقول لي حاجات دي انفورماسيون تيوريك لونتربرونيا نخوض مع الانتربرونور ما تدخلوش مع التيتشر هيز نوت ان انتربرونور نحكيك على حاجه ما يعرفهاش اصلا معناها l'entrepreneuriat c'est un vécu c'est pas مش juste du théorique du coup ça a été un peu معناها صعيبه عليا الحكايه ديك باسكو ديما نقولها حتى للبا راني نكور كونتر لادين نتاعي معناها لي جين نتاعي ما فيهمش الحكايه هذه ما نعرفش معناها انفورماسيون ماهيش ستوكي عندي في مخي جو لي با هيريتي جو سي دو لا ديفلوبي بصعوبه على الاخر donc mais j'avance voilà donc this was one of my greatest challenges bon femme évidemment برشا حدود اخرين mais انا je pense que كان جيت نفهم لو موند نتاع الفينانس والفينانس كيفاش تمشي راني ما نعرفش راهو حاجه اخرى voilà we have the same feeling when it comes to school and growing up صحر على شنو الفازه هذه وقت اللي حكيت انه lorsque tu passes d'une étape à une autre تقول معناها l'étape اللي قبلها كانت حد شيء معناها بارابور للإيتاب هاي كي تمشي للونيفرسيتي تقول الباك سيتي ريان دو تو معناها وي فوالا are you actively involved in any self-improvement method I do self-improvement all the time and بالحق be humble معني soyez vraiment modeste à votre كيفاش يقولوا the fact that you are human beings il y a des choses qui vous dépassent يعني فما حاجات qui vous dépassent votre enfance vous dépasse ce que vous avez vécu في حياتكم vous dépasse يعني any external event يجيكم ça vous dépasse ديما نقول لك 10% of life لا your life is 10% what happens to you 90% what you respond to it يعني انت الريبونس نتاعك à ce qui se passe autour de toi الحاجات اللي يصيروا لك 90% dépend de toi
باهي نخدم سيلف امبروفمنت مش نورمال دونك بخلاف الكتب وجروين اب والحاجات هذيك سيلف ديفلوبمنت بخلاف اللي انا معناها اي جامب في الاكسبيرينسز وحتى دون فاسون هكا فولونتير اي حاجه تعطيني ان اكسبيرينس جديده معناها اي ويلكم ندخل فيها ما نقولش ليه ما ندخل ما تعطيوني فلوس وكل حكيت لكم نقولهم الجمله جو بونس كو انا نفرح لخاطر انا جاتني اوبورتونيتي تاع اكسبيرينس باهي فما حاجه كي تري امبورطونت هي السايكوثيرابي لا بسيكوثيرابي دونك انا جو مو في اكومباني ملي اكتشفت شنو معناه بسيكوثيرابي دايوغ ما نجمش لازم حتى حد يعيش من غير سايكوثيرابي ولا يكون معاها سايكوثيرابيست دونك ملي اكتشفت سي ان تروك كو جو في évidemment مش tout le temps mais chaque fois تصير لي حاجه ولا افيل مثلا داون ولا موتيفاسيون هذيك عندها une explication aussi psychologique donc عندي ما psychothérapeute que j'appelle نسالها تجاوبني نشوفها تفسر لي الحاجه هذه بوركوا سي فيت كوم سا علاش انا جاوبت عليها هكا علاش تغششت على حاجه ما يتغشش عليها عبيد مثلا اخرين سهل مثلا انت قدامكم فرد سيتوياسيون كل واحد فيكم ان ريبون ا سيت سيتوياسيون دون مانيير ما عندكوش فرد رياكسيون ولا باهي كل واحد il répond selon son vécu معناها الرياكسيون تاعك على the same event each one has a different reaction علاش خاطر انت الرياكشن نتاعك جايبها من الفيكو نتاعك من لونفونس نتاعك من شنو عشت قبل دونك that's it فهمت دونك انت على قد ما تفهم نسميهم احنا دي فيكساسيون على قد ما تفهم الفيكو نتاعك انت قبل وشنو قعد لك وكيفاش تتخلص منه على قد ما انت you can move forward and you grow up as a person فما اكتشاف حداخل كي تري امبورطون هو الهيبنوثيرابي هي what gives you the opportunity to hack your mind properly معناها فيها دي تكنيك vraiment surtout في دي تروما كان عشت دي سيتوياسيون صعاب ياسر مثلا انا باغ اكزومبل صاروا لي tellement c'était pas évident d'être entrepreneur et d'entreprendre être impact entrepreneur مش حاجه سهله خاطر ما عنديش كادر من جوريديك نتاع impact entrepreneurship يسمى social entrepreneurs مرا écoute مش حاجه سهله et c'est pour ça je me fais accompagner mais ريت ساعات يصيروا des situations يقدروا des situations traumatisantes يعني تعيش des situations traumatisantes l'hypnothérapie elle te permet to move forward تفسخهم complètement يعني كي تعاود تتذكرهم وصاروا مش ما صاروش اما انت ما عادش تحسهم كيما قبل هو في الهيبنوثيرابي طلع شنو اكثر حاجه معناها ريت المخ نتاعك يعيش دي سيتوياسيون صعب we don't process معناها you don't process لي سيتوياسيون هما يوليو لك يقعدوا بلوكاج كل ما تصير حاجه هكا مخك يتذكر السيتوياسيون ديك يولي يرجع بلوكي والا يعمل اون رياكسيون ديميزوري ولا دونك l'hypnothérapie elle te permet de to unlock معناها حتى by the way je suis hypnothérapeute aussi donc je me suis عملت certification في l'hypnothérapie donc j'aide les gens à débloquer des traumas عندهم دونك هذوما حاجه البسيكوثيرابي والهيبنوثيرابي احسن حاجات اللي معناها جوغي ايمي واحد يقول لي الحكايه قبل مثلا فهمت دونك فوالا the best mistake you made in your professional career the best mistake is that I started this professional career بحق the best mistake is that معناها j'ai eu la volonté ولا جاتني فكره في مخي باش نبدا نعمل حكايه هكا ولبست اكبر غلطه واحسن غلطه اللي انا عملتها لخاطر وقت اللي بديت يا العباد اللي مش فاهمين توا بتاتر زاد العباد مازالوا مش فاهمين شنو قاعده نحكي انا بديت 7 سنين ديالي full time j'ai tout laissé tomber et j'ai fait ça depuis 7 ans j'ai créé un groupe pas une seule start-up hein, c'est tout un groupe نجموا تشوفوا نكتبوا في الشات ydg.world en fait de créer un groupe multidimensionnel social économique et politique scalable exponentiel يعني يتعدى في العالم الكل et c'est معناها c'est كله des alternatives هكا hyper connectées مش entreprise واحده plusieurs structures interconnectées
que je peux dupliquer ما نعرفش في فرنسا في تونس في South Africa في أي بلاصة في العالم. Une femme des jeunes, on peut dupliquer la même chose. Donc, the biggest mistake هي معناها قول ايش حبيت تقول؟ جيت نقول اللي عنده معناتها كيستيون ولا حاجة نجم يعمل لوفي لامون من غير معناتها يقعد يكتب الكيستيون ويحكي. Yeah, okay. The best mistake of your professional life. That's it. هي أحسن حاجة. ما نجمش bon أنا avec le temps j'ai fait beaucoup de choses avec totale inconscience. كي جيت أنا عندي المخ هذا نتاع بديت بيه 7 سنين ثاني ما نعمل شيء من اللي عملته. بالحق ما نبداش ما نعمل شيء من اللي عملته. J'étais aussi totalement inconsciente que voilà كيما نقول لك واحد عندك دي شومان وانت اخترت شومان ما مشى فيه حتى حد شومان بيزار كومبليتمون يا تنجح يا ما تنجحش. الحمد لله نجحت ومازال اما معناها كان جيت كونسونت قبل ما ناخذ الشومان ذاك فيه جبولات لازم نتعلم ونعوم ونتعلم نتكربس ونتعلم كل مره نتعلم اول حاجه راني كنت ما خليتوش. I think this was the best mistake I ever made. Voilà. Donc, Rania, like me, Tawa, like شنو؟ Internal questions. What believe يعملوا reaction back exactly صالح. Knowing others is intelligence. Knowing yourself is true wisdom. Mastering others is strength. Mastering yourself is true power. And that's thanks for this. أنا استغرب اللي كتبوا صالح استغرب beaucoup de choses. That's it معناها احنا on a هكا في l'éducation نتاعنا في تونس peut-être dans d'autres pays aussi on a tendance à ديما subir ديما l'autre nous fait des choses ديما شبيها صارت هكا ما وهاو ديما excuses و external كل شيء external alors que everything depends on us at least for 90%. And knowing yourself is key. Donc, also gaining control over your mind and خاصة your emotions is extremely benefic. It's key. فهيك نرمين it's معناها هذاك مفتاح كل شيء en fait. Voilà. Est-ce qu'on a des questions? L'économie numérique. Les ما يعرفوش WeCode حتى كي اللي يعرفوها WeCode lance bientôt officiellement sa prochaine plateforme. Enfin sa plateforme en fait. Et je vous invite à aller à WeCode Talent et créer one thing you wish you knew before launching your own startup. Again, finance. Again, I wish I had access to finance. I wish I had in my ADN, my DNA, الكود نتاع البزنس أكثر من impact خاطر impact oriented ياسر impact oriented. I wish معناها j'avais 50-50. Voilà. شنو هي WeCode؟ En fait, WeCode, by the way, WeCode تولدت في Esprit. Donc, WeCode, c'est une alternative d'apprentissage. شو معناها؟ احنا كي نقراو في اليونيفرسيتي we sign up for 3 years, 4 years, 5 years. معناها انت كي تدخل تقرا حاجه تقراها بالعوام ما تقراش معناها ما تقراش الباركور نتاعك ما تنجمش تعمل ان باركور وقت تحب تدخل تقرا وقت تحب تمشي تخدم معناها tu peux pas you don't master your own path. هذه حاجه معناها you go for 3 years at least. L'université dans sa conception aussi ما تعطيكش la possibilité باش مثلا انتم تقراو تعملوا سبيسياليتي بي اي جيني لوجيسيال موبيل حاجات هكا ولا هو في السيستم موزيت توس عايشك يا صالح
مانيش هكا كيف عندنا كلمة كود أما مانيش كيف احنا كيما قلت احنا we are an impact business معناها ce qu'on cherche c'est de faire de l'impact مش juste معناها مش juste un produit financier هكاك فهمت أنا I would say it's totally different مانيش كيف ميمسي في الاسم نشبهوا هكا شوية لبعضنا ميمسي في الكوميونيكاسيون زادا معناها حتى في الوجه تحسنا هكا كيف مي البرودكت نتاعنا it's not at all مش كيف ما عندنا بلاتفورم اون لين معناها تعمل دي فورماسيون وحدك avec une plateforme en ligne nous non tu as accès à une expérience d'apprentissage معناها تقرا في كلاس بالحق nous on fait معناها des cours en présentiel كيما قلت الفيلوزوفي تاعها جايه من المشكله اللي انت ان طونك اتيديان ما تنجمش تختار انت لي كور نتاعك واذا كنت تدخل في يونيفرسيتي ما تاخذش الباشن نتاعك معناها اون برون با ان كونسيديراسيون الباسيون نتاعك انا اي ديد when I was a student كنت نقرا كيما قلت نقرا فرونسي ماركتينغ ودروا اكثر من اللي نقرا في جي 2 فهمت donc عملت I create my own path j'avais des zéros في des matières j'avais des 18 dans des matières يخليني كل عام ما ندبلوش معناها ننجح وكل شيء ما نخلي حتى شيء حتى كريدي ورايا اما جي معناها انا عملت الباث نتاعي وحدي فهمت مي سيتي سي ريسكي حاجه اخرى الكونتوني نتاع ليزونيفرسيتي ني با فورسيمون ماركت اورينتد معناها تجي تقرا ما نعرفش اليونيفرسيتي مش نحكي على البريفي زعما الببليك الوزاره تحب تبدل ماتير مثلا المارشي طالب 100,000 داتا ساينتست يحب لها الوزاره باش تدخل داتا ساينس في اليونيفرسيتي الكل معناها باش الناس يوليو يقراو دونك وي كود elle peut le faire elle peut تحل 100 بلاصه داتا ساينتست في معناها كيلكو سوا البلاصه بغيت باش نعملوا ريزومي وي كود اللي تكتب التوجيه اللي تحلو انت تلقى تكتب التوجيه هذه باش تقرا سبيساليتي هذه غادي وي كود كيما كتبت التوجيه تحل وفي كي تدخل تعمل كونت تلقى الفوق ان فيلتر باش يتبدل هو الديزاين نتاعو السيت وكل شيء تعمل كونت تلقى ان فيلتر قول what is the next session of digital marketing in my neighborhood في حومتي في الفيل انت تختار تقول انا في تونس انا في ارينا ويخرجوا لك دي سيسيون كيفاش تصير الفازه we could we partner with Google for example Google is our partner في كور اسمه مهارات من جوجل ناخذ جوجل on va dire مهارات من جوجل on va le dupliquer في تونس الجمهورية الكل donc on recrute des teachers we train them on recrute des espaces عندنا espace واحد في ميتوين فيل mais on est في تونس الكل من 2016 موجودين un peu partout on peut être في الجزائر في تونس كي نمشيو للبلاد ما نمشيوش نحلوا لوكال ندخلوا في لي لوكو اللي موجودين الكل فما وي كود اسبري شكون مشى للبلوك دوزيام ايتاج كل وي كود مزين وي كود خاطر وي كود ليبيا تعملت غادي الاخرانيه معناها في 2018 تعملت في البلوك وي كود تولدت en 2015 في البلوك نتاع اسبري وين لانكوباتور ان فيت دونك احنا نمشيو هذه باغ اكزومبل هي سي اون اوتر ديفيرونس احنا ما نكريوش دي اسباس اون نو با دي اسباس باش شكون يعرف اير بي ام بي اير بي ام بي سيتي ستارت اب عملوها زوز اولاد يعيشوا في سان فرانسيسكو عملوا بلاتفورم قالوا العباد تحب تسافر من بلاد لبلاد ما تلقاش وين تسكن والوطلة غالي فما عباد يسكنوا في كل البلاد فما عباد عندهم سورمون بيت فارغة ولا دار فارغة قال باش نصنع بلاتفورم لم العباد اللي تحب تمشي من بلاصة كتب لكم اللين تنجموا تستيوه تحب نمشي أنا مثلا ولي باش نمشي لمصر نمشي نكتب اير بي ام بي نعوش في مصر ويطلعوا لي بلوزيغ ابارتمون نجم نسكن عندهم عباد نجم نسكن عندهم نمشي لوتيل نخلصهم هما نسكن عندهم معناها جي اكسي اي اون اكسبيريونس لوكال مع عباد من مصر نتعرف عليهم وكل شيء و ميم طون نخلص اقل و جو سوي نجم نسكن في السونتر فيل نجم نسكن في المعادي في الزمالك
ونحب نسكر فهمت. دونك اير بي ان بي يعطي لوبورتونيتي هذه. كاوتش سيرفينغ بلاش بون بوركوا عاملين $20. كاوتش سيرفينغ بور لي فواياجور لي غران فواياجور، انا الناس اللي تسافر كل مره في بلاصه يمكن كاوتش سيرف معناها تسكن عند عباد وعباد يسكنوا عندك سي توتالمون غراتوي. فما ستارت اب اخرى اسمها اوبر. شكون يعرف اوبر؟ اوبر عندنا هوني في تونس. بولت عندنا لما فما ستارت اب اسمها لما. هذوما سي دي ستارت اب سي دي بلاتفورم. شنو يعملوا؟ بولت سي اون chaîne دو تاكسي. انتيغو زادا باهي. لما ناس عاديين مثلا صالح، اما انا جوست قلت بولت سي اون بلاتفورم عندها 100 تاكسي، اما ماهيش شركه تملك التاكسي، سي اون بلاتفورم. دونك احنا كي لقينا سيكريت صوص، كي لقينا ان كور خرج دي جون من الشوماج في 2015 بون كتبناه 2014 جربناه في اسبري 2015 عملنا اون سورت دو ستار اكاديمي هكا في اسبري. اش عملنا الكور هذاك قلنا كيفاش نجمو نخلطو لبليزيور جو. اللي خزنا على البلاتفورم هذه، البلاتفورم هذه elle recrute des espaces, elle recrute des teachers déjà اسبري موجوده اسباس فيها. We certify teachers with the certified spaces. We launch a lot of sessions. مثلا عندنا مهارات من جوجل في نوفمبر وديسمبر عملنا 3700 جون عملوا مهارات من شهري. احنا on est une machine اللي تخليك تخلط un très très grand nombre de gens باش تخرجهم باش تعمل reconversion professionnelle ولا تخرجهم من الشوماج ولا اي حاجه فهمت. مي اون في با دو اونلاين، ما نعملوش اونلاين، نعملوا لايف مثلا خاطر فما كورونا، ما نعملوش اونلاين جمله بيكوز اونلاين ليرنينغ قلت انا قبيله 85% سي اون انتيليجنس براتيك، 15% فقط اون انتيليجنس تكنيك اللي تخليك تنجح. احنا ليدوكاسيون اون ليني ما تعملكش ما تعطيكش انتيليجنس براتيك، ليدوكاسيون اون بريزونسيل هي تعطيك انتيليجنس براتيك. دونك احنا شادين صحيح في ليدوكاسيون براتيك. علاش احنا معناها عملنا بيزنس موديل هذا مش موجود في حتى بلاصه في العالم. قلنا البلاتفورم نتاعنا هذه اون سي دو ريكروتي برشا عباد عندهم دي اسباس يقريو فيهم، اون ريكروت دي تيتشرز اون لي فورم على لي كور نتاعنا اي اون سيرتيفي لي جون. معناها تلقى دانكو احنا كي نكونوا نحبوا نقريو ويب اون بريزونسيل نمشيو نكريو في حتى بلاصه، نجم نقري 400 واحد في الشهر ويب في تونس الجمهورية الكل من غير ما نتحركوا. عندنا ماكينه هكا كي اكزيست بارتو. الحاجه الباهيه في الديجيتال بربي كي ما كنتش قاعدين تفهموا فيا ولا لازم نزيد نفسر اكتبوا لي. الحاجه الباهيه في الديجيتال هي خليك تصنع دي بلاتفورم مش جوست نتاع اي ليرنينغ ولا اي ليرنينغ يوديمي $10 تقرا كور معناها مش لازم تدفع 2 ملايين باش تقرا كور موجود، ولا مش لازم تدفع 2 ملايين باش تقرا حاجه موجوده في الانترنت. يا تدفعها باش تعمل اون اكسبيريونس يا باش تعمل you have access to technical knowledge. It's online and it's everywhere. This is one of the differences اللي عندنا مع d'autres startups. احنا on fait du 100% présentiel. Juste, on arrive à faire ça avec des milliers de gens. خاطر صنعنا un modèle qui mixe Airbnb و Uber مع بعضها. نجمو نعملوا des formations de milliers في العام، واحنا معنا اسباس واحد. نجمو نكونوا موجودين في البلدان الكل، ما عندنا حتى اسباس بس منا حتى واحد. كيما قلت لكم Airbnb c'est une chaîne d'hôtel mais c'est pas une chaîne d'hôtel. معناها ils ont des عندهم معناها وين يسكنوا العباد في العالم الكل، مي سي با اون شين دوتيل. نو اون ا لو ميم تروك. كيما قلت ديجيتال عطانا لوبورتونيتي باش ندخلوا اون بارتناريا مع بعضنا العباد، معناها باش نعملوا دي بلاتفورم ومش لازم نكريو كراهم، مش لازم نصنعوا وتله، مش لازم نكريو بلايص باش نقراو فيهم الكل. لي اون بو ساسوسي افيك دي جون اي اون بو دوبليكي لامباكت نتاعنا. فوالا دونك كي تدخل للويكود تلقى دي فورماسيون كل مره واحده تلقاها في تونس، واحده تلقاها سي لا ميم كاليتي سي لو ميم ديبلوم
كل مرة تقرا في espace and you rate the space you rate the teacher and you rate the course واللانسمون تاعها بعد رمضان اوفيسيال خاطر هي موجودة فيها presque 12000 étudiants déjà 12000 هذوما اللي دخلوا على البلاتفورم مازالوا عندنا 10000 للبرا مازالوا ما عملوش انسكريبسيون تاعهم باهي ريتها الكل 10 دينارز احنا البرايسز نتاعنا goes from 10000 ل 5 ملايين you can also choose your budget تنجم تختار البيدجي نتاعك تقول انا نحب نقرا كور عندي بيدجي 500000 تلقى كور ب 500000 علاش لخاطر السوم نتاعو ميم سي سي لا ميم كاليتي السوم يتبدل انت والاسباس تقرا عندنا في يونيكورن في ميتوين فيل اغلى تقرا في اسبري تجيك ارخص تقرا في سونتر فيل السوم نتاعها سي لو ميم كور اما السوم يتبدل انت والبلاصه اللي تقرا فيها ريت لي كور نتاع دي دينار بربي لي زورغانيزاتور دو ليفينمون الكور هذايا لي كور هذوما لازمكم تدخلوا فيهم سي تري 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 امبورطون مثلا تسمع انت لو ديجيتال ماركتينغ انت ما تعرفوش اسكو لازمك تمشي تقرا 3 سنين باش تفهم الديجيتال ماركتينغ عملنا دي كور صغار نتاع ساعتين اسمهم ديجيتال هيروز ب 10000 تدخل تعرف اش معناها الديجيتال ماركتينغ وتقرر اسكو تحب تزيد تتعلم ولا تحب تبطل منه ما تعلموش جمله معناها تعرف حاجه اخرى تنجم تقرا اي كوميرس ب 10000 تنجم تقرا ديفلوبمون دو جو فيديو ب 10000 اسمهم ديجيتال هيروز اكزاكتلي سحر بروجرام وميم نجم نعطيك كونتاكت مع ما كوليغ صابرين هي اللي اون شارج دو سا وفما بوكو دو كلوب دو جون يجيو يعملوا دو ديجيتال هيروز يعملوا ما يخرجوا عملوا اس يو ماركتينغ ديجيتال يعملوا برشا حاجات هكا دي سيسيون صغار مي اللي دوبليك بلوز معناها يعلموهم فيسع شنو هذا تقول يا انا نحب نولي سبيسياليست اس يو دونك نمشي نعمل سبيسياليتي نتاعي في نمشي نقرا من بعد ناخذ باث واحد اخر اطول في هكا تجي هكا من بعد تختار تقول انا I choose the job I want to do تمشي في بروجرام اسمه ديجيتال جوبز تدخل تقرا اطول تقرا 15 ساعه وبعد تزيد 10 سوايع وبعد تزيد هكا you create your own path you collect voilà paiement en ligne oui فما paiement en ligne you can pay online و you can pay online once you pay صابرين تنجموا تدخلوا من توا تختاروا اي كور تحضروا فيه يدور البروجرام تاع مي ما نعرفش هبط ولا مازال مي ابارتير دو 1 مي فما سيشنز مروان معاكم مروان دويسة قولي مروان لا مش فاهم Donc, sur la plateforme, je vais partager mon écran. Est-ce que je peux le faire? Oui. Mais, ok. Donc, window. Voilà. Maybe ongoing sessions. هذه مثلا متعدات هي بديت الجمعة اللي فاتت هذه كيف يدخل هكا فوالا هاكا بداو يتحطوا تاع management skills business skills يدخل how this is my budget أنا في تونس تنجم تختار coding digital marketing business skills وكل تدخل search ها عندك 13 résultats 13 formations هذه UX design workshop je vous conseille de prendre ce cours 3D design انتي كل واحدة مع تيتشر اسكو تعرفوا تعملوا ديزاين ادوب إليستراتور تعرفوا تعملوا فوتوشوب تعرفوا الاي كوميرس فوالا جو فو كونساي بالحق هذوما اعملوا منهم لو ماكسيموم بيت هذوما كل في شهر ماي لو بروميي ماي فما يو اكس ديزاين يو اي اكس ب 10000 3D workshop نجم تعمل ادوب إليستراتور فوتوشوب اي كوميرس سوشيال ميديا مانجمنت ويب ديفلوبمنت ديجيتال ماركتينغ كلهم هذوما سي دي كور يجيو فيهم برشا عباد
يصيروا اون لين فهمت اونلاين. هذه مثلا احنا نحلوا 150 بلاصه اغزر مازالوا 87 بلاصه كهذا. هذوما يخلوهم برشا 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 يقعدوا 2 hours. تنجم تختار هكا you can participate. تختار اوبشن يا تعمل ويكوين هذه الموني نتاعنا احنا يا تعمل اونلاين بيمنت. مثلا تنجم امينه الكوليكت سو كي فول اسيستي تاخذ من عندهم هيا لي فري دانسكريبسيون احنا نعطيوها دي ويكوين بور ديبلوكي البلاصه نتاعكم. اذا كنت تدخل انا مثلا اول اكت از تيتشر انا ام تيتشر دونك انا هذا البروفيل مش تيتشر ام ستودنت هذا البروفيل نتاعي هاو اتندد سيشنز نتاعي قداش حضرت 10 وقريت 130 سيسيون عطاني بروف زاده انا على ويكوت. بونس شنو قريت يوغا مش صحاح راهو هذوما جوست نتستي بيهم بروفيل نتاعي جوست نتستي بيه. مي نجي نقول هذا اتندد سيشن هذه اتندد سيشن باش تولي ماي باث. شنو الباث نتاعي شنو الباركور نتاعي قول لي راك ولا راك في جوجل ابس قهرت من جوجل مره اثنين ثلاثه اربعه قريتها برشا مرات. انت كي تقرا SEO تقرا اي حاجه هكا يجيوك ديزوبورتونيتي. والحاجه الباهيه اللي احنا كل معناها كل كيما هكا كي كل فورماسيون عندنا دي بورس معناها تنجم اذا كان جو فو كونساي باش تدخلوا تعملوا تصنعوا بروفيل. البروفيل نتاعكم فو بريسيزي الجندر نتاعكم تحط نمرو تليفون وتحط انت هذا راهو سي ان بروفيل نتاع ستيبي تحط شنو تحط الجندر نتاعك هنا ميل البيرث ديت نتاعك وتحط الجوفرنورا اللي انت فيه يجيوك دي بورس يجيوك دي زوبورتونيتي دو بورس. يجيوك دي زوبورتونيتي دو بورس اوتوماتيك. مثلا عندنا بورس توا محلوله للبنات البنات اللي يحبوا يعملوا عندنا بورس اللي تخليك تربح كريدت مع كولورادو يونيفرسيتي تربح دي كريدي avec كولورادو يونيفرسيتي بالكور اللي عندنا كور انتربرينورشيب وكور ويب ديفلوبمنت. دونك تنجم تدخل يو ابلاي باش تدخل فيه هذاك سي بور دي في. عندنا دي كور اخرين عندنا دي سكولرشيبس اخرين بور دي جون معناها كونفوندو الناس الكل في الديجيتال ماركتينغ في اليونيتي ديفلوبمنت في برشا حاجات معناها اون ا بوكو دو سبيساليتي. نشوف في البروفيل هذا واش نخدم لي برشا هنا فوالا هذايا لابيل لا كانديداتور كنبعثو لكم. هذا نجم تاخو بورس فوالا بورس باش تولي ماني تشامبيون نسميهم احنا بروغرام اسمه شامبيون فهمت. donc you can have access to this. كيما قلت لكم كري دي بروفيل متنساوش باش تحطوا الريجيون متنساوش باش تحطوا النمرو تليفون والجندر نتاعكم لخاطر according to this you can get access to a lot of scholarships. معناها لا بلاتفورم vous envoie automatiquement شنو فما كاين طفله تبعث لك اوتوماتيكمون شنو فما كاين طفل تبعث لك اوتوماتيكمون كاين ما نعرفش عندنا scholarships for migrants scholarships for refugees عندنا scholarships لبرشا عباد و on est en train de collecter des scholarships معناها البرشا ناس. وكيما قلت لي كور نتاعنا راهو ديما عندنا international partner كيما جوجل كيما يونيتي كيما يونيفرسيتي في كولورادو معناها مش جوست تاخذ مع ميكود. معناها انت en tant que computer science engineer ça t'intéresse aussi d'avoir un certificat عند University of Colorado. C'est possible فهمت. كها donc est-ce que vous avez des questions? Encore ces questions. فما شكون عنده كاستيون؟
What are the most important attributes of successful leaders today? So, كلمة leadership is a very sexy word. معناه يستعمل فيه برشا عباد. Moi, je pense que le leadership, c'est des niveaux. معناها أنت you have to know exactly what kind of leader you are. I believe we are all leaders, راهو. But لازم تعرف أنت what kind of leader. شنو leadership اللي that fits you leadership اللي أنت تكون فيه. أنا par exemple تعديت ببلوزيغ إيتاب في الليدرشيب نتاعي. كان عندي ياسر بون حاجة نحيتها لو leadership maternel. ياسر I act like I was the mother of everyone which is bullshit. معناها هي حاجة غلطة كومبليتمون اللي تخلي العباد ما يفهموش رواحهم في خدمة ولا في الدار. معناها هذه حاجة معناها نحيتها زيادة خدمت على روحي باش نحيها. I think that أنا leadership اللي عندي it's more of a leadership, a political leadership. Mon leadership c'est un leadership politique. Je pense que I'm using entrepreneurship to solve political problems. Voilà, I'm using entrepreneurship to solve big problems كيما الشوماج كيما representative democracy كيما دي سوجي اللي ديما هكا الشأن العام اللي نورمالمون دولة تعملها مش أنا as an entrepreneur. فهمت؟ Et avec WeCode, je pense aussi que there is a new kind of entrepreneurs لازم يطلع في العالم. اليوم مثلا نريد في Enactus نكري des entrepreneurs sociaux. D'accord؟ فيك تعمل مع هالت برايس ولا Enactus كي تصنع ان بروجي مثلا صنعت حل مشكلة الضوء نتاع العباد اللي يعيشوا في الجبال. ما تنجمش تعملوا you cannot implement it. Why? Because they will tell you no because ستيغ عندها المونوبول نتاع الضوء في تونس ما تنجمش تبيع انت الضوء العباد الاخرين سي انتردي كل شيء. الشباب يقرر نورمالمون راكم تعرفوا زاد ام ذا فاوندر في الشباب يقرر الوحده معناها المبشر نتاعو is to become a movement that is not afraid to change laws. معناها اللي parmi الفوكاسيون نتاعو اللي يبدل دي لوا اللي بدل دي بوليتيك جدد اللي هي فاست ستيغ سي لو مونوبول. انت مش تمشي تنحيها مي تمشي you find a way to make it happen. خاطر l'objectif c'est de rendre l'électricité available للعباد اللي يعيشوا في الجبل. ما that's the goal. فهمت؟ اللوا لازمها تكون موجوده باش تحسن الناحيتنا. دونك انا جو بونس اللي التيب دو ليدرشيب اللي هكا اللي عندي ملي حتى ملي انا صغيره سي دو ليدرشيب بوليتيك اللي يخليني زاده ما نجمش نعمل مثلا داي تو داي ليدرشيب. ما نجمش نحكي مع العباد كل يوم مثلا. je peux pas motiver les gens tous les jours. je peux motiver مرة في العام مرة في 3 أشهر. mais la foule qui يبداو حاجه كبيره عن كوب كبير je peux le motiver tous les jours parce que je fais ça naturellement. Bon, هذايا c'est une piste que vous pouvez découvrir. مش un seul type de leadership. Le leadership معناها don't take it as a word ويقول لك وحده نفهم ونعرف وهذاك هو. Donc je pense هي leadership is lifting up people. معناها le fait اللي تهز عباد معاك باش يقدموا قدام et ça peut se manifester à travers معناها عنده برشا تمظهرات يخرج في plusieurs ما فماش في النوع واحد. معناها يخرج dans plusieurs situations وإلا dans معناها plusieurs cas d'autres معناها ما فماش حاجة برك mais عنده plusieurs formes يخرج في plusieurs formes. Voilà. Donc what's your vision for WeCode? Where do you see it in 5 years? So هو 5 years احنا باش نكونوا موجودين في normalement selon our strategic plan in 3 years we are in 14 countries. But أنا باش نحسبها بال cities. How many cities? خاطر WeCode it's a city based. مش just نمشيو هكا نمشيو لبلاد ونقولوا هنا خلينا في أبيجان ولا هنا خلينا في باريس. نو WeCode كي تمشي لبلاد تحل بارتو في البلاد. معناها كي يقولوا احنا عندنا 30 اسباس في تونس في تحب تكون موجوده في العالم العربي الكل.
تحبها تكون موجودة en Europe en Afrique. Et en fait باش تحل الويكود في بلايص اخرين سي ليجي مش صعيبه ما لازمش نكريو ما قلت لكم احنا ما نكريوش سي كوم دير ويكود لازمها تحل في معناتها تخش عليك قلت اير بي ام بي لازم يحل في تونس doesn't make sense اير بي ام بي اي واحد اي هوست يدخل من تونس يحط داره في اير بي ام بي ça veut dire اير بي ام بي existe في تونس ولا باغي بور ويكود اي واحد اي هوست يدخل يحط البروفيل نتاعو موجود في بلاد اخرى هو يحط هوست معناها نعملوا بزنس ديفلوبمنت ندخلوا هوستس من بلدان اخرين ça veut dire ويكود كيل va être disponible dans la ville هذيك ولا في البلاد هذيك دونك وين نشوف ويكود الساعه هذولي بتاتر نشوف روحي مش في كود نشوف روحي بعت وخرجت باش تعمل حاجه اخرى الحاجه الاخرى هي شنو is partnering with youth نحب je veux faire des partenariats avec des jeunes كيفكم انتوما I want to build businesses with other young people. معناها أنا j'aurais aimé نلقى شكون هو كان partner with me وقت اللي أنا دوب ما بديت وكي me fait confiance ويعطيني les ressources. Bon سي طاهر بالأخضر ما énormément aidé هو عطاني تو الكريس اللي بديت بيهم هو عطاني برشا حاجات بديت بيهم. Mais I want to be that person for many young people. Je veux monter un fonds d'investissement. Je veux tout ce que j'ai appris à travers WeCode et à travers toutes les entreprises que j'ai créées, je veux mettre ça à la disposition des jeunes. Donc, peut-être que je ferai out of WeCode in 5 years, hopefully. Je déléguerai, je vendrai نعطيها لشكون خير leadership جديد pour WeCode. مادام عطيتني 5 سنين دونك مازال عندي الوقت. Donc voilà. Et moi je passe à autre chose. Peut-être تلقاوني في البوليتيك 5 سنين اخرين نجم حتى اقل من 5 سنين و je veux changer les choses d'une façon radicale. ما فماش علاش نتعدى على راسي وتعدى على راسك ونتعدى على راس اللي بعدنا فهمت كها. Donc one of the realization you made was the French Presidential Award for Social Innovation. Can you tell us more about the experience? قلت لكم أنا قبيلة 2015 عندنا بيرن اوت. Donc the experience أنا هذا بري بريزيدونسيال ما حسيتش لا بكيت لا ضحكت قعدت نغزر. قلت لكم عاملة بيرن اوت. Donc 2015 أنا I was about to quit twice. 2015 و 2016. فما زوج حاجات رجعوني. فما مرة حاجة خايبة صارت حاجة باهية بلوتو الكلية هذاك هو اللي رجعني. فما حاجة خايبة صارت خلتني نقعد en fait لخاطر tout le monde est parti. الناس الكل خافوا وكل شيء ومعناها ما عادش اللي نعملوا فيه is not sexy anymore, it brings problems وكل شيء. So أنا كبشت. دونك أنا قعدت. Donc the President Award for Social Innovation أنا جيت nominée par un ami qui عملت WeCode في Esprit عملت le proof of concept en 2015. J'ai eu de très bons résultats. Donc يعملوا البري هذاك يا un ami qui m'a nominé. اللي في criteria الأورد هذاك اللي هو scalable شنو innovative, scalable, impactful, voilà. Donc, il m'a nominé, donc on m'a contacté. Vous avez été nominé pour un prix. تلازموا عطاوني هكا دي دوكيومون نعدي مرة كل مرة بالقديم صفحة نكتب. I fill in the blanks, I explain the project. En tout cas, on était 1000 personnes, هو 1000 واحد في البروجي هذاك. دونك جيت سيليكسيوني بعد قعدنا 100 وبعد قعدنا 25 وبعد ربحت. دونك هذا ربحت البري هذا على ويكود. ويكود ما كانوش 2015 فاهمين اش معناه نعمل في الايكونومي نوميريك باش نخرج لي جون من الشوماج. دونك it was c'était une reconnaissance et c'était vraiment bizarre على خاطر في نفس العباد اللي تبدا بحذاهم you've been working hard وهما مش فاهمينك. نهار اللي تهز award they look at you and they say it seems like she's doing something for real معناها. دونك انا ما تبدلتش مي وليت ساعه under the spots. معناها انت كي تبدا انت the same person فما عباد هكا دايرين بيك ما فما عباد ما يراكش خاطر نيكس دي بروجيكتور فهمت. سا رامني بوكو دو بروجيكتور دونك عباد هكا كنت بحذاهم مش فايقين بيك فيقوا بيك. للبروجي نتاعي جي غاني 42000 € وقتها. دونك
j'avais assez de budget باش نهز الكود في الجمهورية الكل سي سكو جي في هزيتها في 24 ولاية عملت دي زيفينمون بارتو في الولايات الكل باش ندخل دي جون في ليكولومي نوميريك وقتها 1600 بيرسون دخلوا في ليكولومي نوميريك عطاتني دو لا كريديبيليتي عطاتني معناها برشا حاجات it was cool زاد ابان كرواسون كليتو في ليليزي مع فرنسا اولاند في فطور الصباح واللي يعمل كرواسون هذاك سان تونيزيان دونك بني نيس الكرواسون تاعو كها والقصار نتاعنا تاع كارتاج سيتروناد بنين على الاخر كها دونك the experience it was cool اما انا j'étais pas émotionnellement prête j'étais très fatiguée ما قلت لكم في ما عشتهاش از اي شو معناها ما فرحتش هكا كيما لازمني نفرح ولا ما فرحتش فما حاجه زاده ذات وي بوتيتر كي نحكي لكم عليها انا مثلا اون ستار ولا نتفرج في عباد يعملوا دي انترفيو دي شونتور وكل توا نفهمهم قبل ما كنتش نفهمهم خاطر يمكن انا اون فيت ربحت البري هذاك ربحت 3 بري فرد شهر ربحت بري نتاع هذاك فرنسا اولاند en fait انا ربحته في نوفمبر ما عملوا لي حفله في فيفري 2016 بعد جست بعدها بجمعتين بري نتاع اورانج كومونس انوفيتيف سوشيال انتربرونور مش على ويكود على بروجي واحد اخر ولو 6 مارس جست جمعتين اخرين من بعد ربحت مش ربحت جي في البرلمان نتاع تونس عملوا لي حفله معناها عملوا اونور وكل شيء نوزون انفيتي وشركه اسبري بالكدا وقتها بعث دي روبو مع اسبري موبيل وكل Donc, ça, it looks from the outside bling. Si on n'est pas prêt émotionnellement et psychologiquement, ça peut faire beaucoup de problèmes. كما قلت أنا قبيلة العباد يتبدلوا معاك، أنت you are the same person، mais العباد يتبدلوا معاك، فما شكون يولي يحبك أكثر، شكون يطمع في 42,000 أورو اللي ربحتهم، فما شكون يولي يعمل لك حاجات بلوتو خايبين. خاطر يغيروا وحاجات هكاك فهمت سي تو افي ناتوريل I didn't have like a support system وقتها ما عنديش support system خاطر مي بارون ما كانوش فاهمين انا شنو نعمل العباد مش فاهمين شنو نعمل كان عندي جوست ان جروب دو بيرسون ان انترناسيونال اسمه ذا تشينج ميكرز ذا تشينج ميكرز هذوما سي دي جون كي قابلتهم ندير نعرفهم ملي انا صغيره دونك c'est des gens qui font des choses à l'international هما des jeunes كل واحد في بلاده donc كي قابلتهم ديجا فقت لي انا I was not weird j'étais pas bizarre فما برشا عباد يعمل في حاجات في العالم معناها اوكي جو سوي انجينيور وقاعده نعمل في بروجي امباكتفول وحدي مانيش وحدي اون فيت في العالم بديت وحدي في تونس اما في العالم فما برشا عباد يعملوا هكاك حاجه عاديه على الاخر دونك فوالا دونك باش نقول لك how did I live it I wish I had a support system to party معناها توا كان نعمل راني عملت حفله فهمت راني عملت حفله عملت جو راني خوفت الدنيا عملت برشا جو وقتها ما نعرفش ومازلت صغيره جافي 27 انا وقتها 28 ما عنديش سبورت سيستم I was totally مش ريجكتد مي العباد مش فاهميني في بيزون ريزون نعمل في حاجات حاجه انوفونت مش فاهمينها donc et j'avais pas les mots pour l'expliquer aussi donc voilà who do you look up for inspiration and mentorship and I wish I had a mentor malheureusement j'ai pas de mentor I don't have a mentor ما عنديش mentor بي فما حاجه انا فهمتها معناها فهمتها بالوقت كل ما نمشي لشكون باش يعاونني معناها they challenge me a lot معناها انا نمشي لشكون to seek for advice they block me معناها they block me يقولوا لي لا لازمك تعمل هكا they tell me I was not good enough معناها that's the impression they give me اللي انا البروجي نتاعي مش حاضر لي انا البروجي نتاعي مش سوق باش ينجح لي انا en fait انا j'ai pris beaucoup de temps باش نفهم اللي هما they are totally impressed and I was too much they were intimidated معناها يوليو intimidated يوليو يبلوكيوني يمشيو يوريو رواحهم هذيك هي معناها tout simplement وكل ما يبلوكيوني I think I was not enough so I do more كل ما أنا I do more I become too much I got blocked معناها يصيروا لي معناها des blocages ça m'a pris énormément de temps
باش نفهم سي لا بسيكوثيرابي اللي فهمتني اللي انا جافي ان بروفيل اونيك اللي مش الناس الكل باش يفهموه en général et l'hypnothérapie زيدا فهمتني les réactions تاع العباد ça peut être de la jalousie ça peut être ils sont intimidés خاطر ما عملوش اللي عملته انا وانا لازمني نفهم اللي هما they are intimidated مش انا I was not enough so ça m'a énormément aidé même في les discussions نتاعي مع عباد توا وليت نفهم الرياكسيون نتاعهم j'essaie de les rassurer ونقول لهم راني هادي en fait j'essaie d'avoir une discussion هكا claire نقول لهم راني ما نفهمش في هذا والا I don't show off يعني انا نحكي على اللي عملته d'une façon très spontanée نقول راني عملت وسافرت وطلعت وهبطت alors que ça bloque l'autre يعني اللي مقابلني يتبلوكا il fait tout pour me bloquer comme réaction على اللي يحسها ils se sont attaqués c'est naturel معناها مش هما عباد خايبين ولا c'est tout à fait naturel and I have to know how to deal with it وكها et grâce à toute self work اللي عملته على روحي فهمت je suis plus consciente de l'autre نفهم العباد أكثر ما نحكيش ما نحاولش نفهم واحد مش فاهمني اصلا وانا اوكين اوبورتونيتي باش يفهمني ما نحاولش نفهم حتى شيء I move forward وكها they who do you look up for inspiration mentorship قلت لك ما عنديش mentorship chaque fois j'ai demandé de l'aide j'étais ماني je peux être attaquée carrément pour dire what I do bizarre or شيء donc I didn't have the chance to get a mentor I hope يولي عندي mentor when do you know you should give up on a project ولا تكمل فيه هذه حاجة لتولا فهمتها man I don't give up I hacked tellement I hacked my brain que it's hard for me to give up معناها راه وصلت عملت معناها كي تفهم مخك انت والفونكسيونمون نتاعك كيفاش يمشي ان هاكت وتحط له ديزانفورماسيون توحل فيهم دونك باش تنحيهم بعد دونك انا فما one of the hacks اللي تحب تعمل اللي عملتهم انا مخي اللي انا pour lancer الشباب يقرب ce mouvement où les jeunes proposent et créent des projets pour l'intérêt général ويبدلوا les lois وكل ça انا نعرف اللي حاجه صعيبه نعرف اللي معناه مش حاجه دوني حتى تعرف ومي someone should do it معناه someone لازم يعملوا انا قبل ما نبطل كل شيء جافي un très bon salaire ودخلت 4 ملايين وعندي كرهبه وعندي انا مازال عمري 26 ولا قداش donc to quit this I brainwashed myself يعني كان عندي مريول اسمه مكتوب عليهم هكا شباب يقار كل نرقد ماريو وقتاش انت يهاك يور برين وقت يدخل منه ريتك الترانس اللي انت فيها ماكش فايق وماكش راقد ديك احسن وقت تحط فيه ديزانفورماسيون لمخك حطيت له شباب يقار ما عادش نجم نحيها دونك انا فيديو حلت فيها معناها هاكد ماي برين وحلت في الحكايه ديك So I didn't quit معناها كل سوا المشاكل هكا اللي صاروا والحكايات اللي صاروا I didn't quit which is great juste j'ai ajusté mon mode de vie وليت نعطي des priorités أكثر حاجات أخرى فهمت اللي theory of change que je suis en train de développer ça va prendre 10 ans باش نعمل proof of concept الأولاني نتاعها 10 سنين I thought it was 1 year أنا but it is 10 years donc voilà I didn't quit I learned to rest تعلمت نرتاح تعلمت نبدل لي بريوريتي تاعي تعلمت اللي فما حاجات كي ديبوند با دو نو فما حاجات لازم نعطيهم وقتهم انا j'ai développé une application mobile qui est un digital bridge بين les citoyens والبارلمان وين les citoyens proposent des lois ولوبينغ معناها احنا توا on a décidé باش نبدلوا une loi on peut faire des pings كيما في الريزو هكا des pings يخلطوا لي députés et ça c'est it's totally system changing خاطر يبدل اللوا كومبليت يبدل فصل في الدستور كانه tu le contournes mais je pense pas que مانيش نقول les gens ne sont pas prêts à ça انا ما نجمش ننصيها وانا ما عنديش لي ريسورس نتاعها
Il n'y a pas des investisseurs qui veulent investir dans ça parce que they think it's not مش profitable, مش مدخلهم فلوس. Les bailleurs de fonds classiques مش ما يفهموش les startups مش معناها تعطي grant توا تبدلت الحكاية برشا حاجات تبدلت ساعات it doesn't depend on me so I leave it for time is magic يعني نخليها حاجة للوقت وتكبر وحدها تقدم وحدها وقت اللي معناها الحكايه باش تاخذ الشيب نتاعها تو تاخذ الشيب نتاعها just let it go انا دونك I don't quit I just let it go معناها حاجه وقت باش تجي تجي وانا ما تأتي ستأتي كما قال قيس سعيد كيك فوالا دونك فوند كوميرس شنو هي الكريتير نتاع تبيع فوند كوميرس ولا تكون في بروجي هو en fait احنا ما نبيعوش فوند كوميرس نبيعو شركه نبيعو دي اكسيون نبيعو شنو لي كريتير en fait une ستارت الفرق بيناتها وبين شركه نورمال ستارت اب فيها ديزيتيراسيون دونك ديما تستي ديما تلوش اذا كان لقيت وقتها تو اكسيلير سي بور سا فما بليزيور ايتاب فما ايديشن انكوبيشن اكسيلريشن اكسبانشن في الانفستمنت فما سيد فاندينغ سيري A سيري B سيري C فما مراحل انت معناها لا كيستيون تاعك ماهيش فوند كوميرس القهوه هذيك نحكيو على فوند كوميرس نحكيو على ستارت اب انت وين وصلتها انت والليتاب اللي وصلتها فيها تقول جينيرالمون لي انفستيسور يدخلوا في شركه على الانتربرونور نتاعها راه معناها انت لازمك تقدم بيها وتوصلها باش يدخلوا معك انفستمنت وتكبر تنجم ان مومون هكا تو ديليك وبعد كي تكبرها بالكدا وقتها تعمل اكزيت يعني تسمى اكزيت تعمل اكزيت كو سوا انت انتربرونور ولا انفستيسور تنجم تقعد تخدم فيه وعامل الاكزيت نتاعك تبيع لي فون نتاعك معناتها تاخذ بلاصتهم فلوس معناها سي بوسيبل اي تو بو فيغ سا انا نتخذ كل مومون ما عملها وقت البروجي يجيب لك دي فالور يعمل لك فالور باهيه فهمت دونك فوالا وات ار يور current goals نتاعي current goals نتاعي on the professional level نكمل ويكود كما قلت لكم هي proof of concept نتاع ايكو سيستم كامل دونك سي نكبر ليكيب نتاع ويكود بالكدا وي ار هايرينغ انترناشونالز معناها نجيبوا في برشا عباد من الهند ومن تركيا ومن الجزائر قاعدين نردوا في ليكيب نتاعنا انترناشونال بالكدا دونك هذه الاولى الكيرنت جول نتاعي نوقف ويكود على ساقيها بالكدا فهمت لا ماشين تبدا واقفه بالكدا وتدور بوتيتر نعمل اون لوفي دو فون بوتيتر ما نستحقش باش نعمل لوفي دو فون مي جو بونس باش نعمل لوفي دو فون تو هاف بارتنرز ماني باش يكونوا معايا دي بارتنير معايا فهمت خاطر انا ام سول فاوندر مانيش ما عنديش دي كوفونداتور عندي ايكيب دايره على الاخر مي جي با دو كوفونداتور which is hard دونك الكيرنت جولز نتاعي هو نوقف الكود على ساقيها و bien sûr j'investis dans ma vie privée dans ma vie en fait je fais les choses que j'aime voilà merci beaucoup فرحانين برشا بحضورك معنا سيسيون كانت très intéressante وموتيفونت بربي تنجموا تاخذوا المايك تكلموا you are totally welcome guys معناها عايشك خذوا المايك تكلموا don't forget to create an account على ويكود ما تنساوش خاطر باش يجيكم des opportunités فماش عامل des opportunités توا معناها on va envoyer des gens في سويسرا فهمت باش يقراو ويكود ويمشيو لسويسرا يقراو مع ويكود يمشيو لسويسرا for internships for work برشا حاجات فهمت عايشك ميرسي يا مريم ميرسي يا بوتوس ميرسي يعطيكم الصحة